مساء الخير عليكم خياتي في الله. نرحب بالمشتركين الجدد المشتركين القدام، نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل والاشتراك تاعكم و les j'aime تاعكم. هاني بديتها لكم بالماء اللي عنده 20 يوم ما جاناش. هاكم تشوفوا اول حاجة بديت بالغسيل، ما زلت مستمرة في الصيام. هاكم تشوفوا راني غير نعمر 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 كما يقول لك، راني مازلت متواصلة في سلسلة الصيام. هنا للامانة حنوري لكم طاولتين. شوفوا هنا هاني واش درت، سخنت برك الروز هذا اللي بعثته لي يما الحريره، والاخرين petit suisse هذاك تاع اختي اللي جا مع القضيان. هيا وكنت مستمرة مور الفطور، كملت الاخر، كملت الغسيل تاعي، وزدت درت كوكوطا كي سمعت الزوجة. الزوج راهو على بالكم باباه راهو مريض، دعوا له ان شاء الله شفاء وطهورا للشيخ ان شاء الله. هنا كي جا بات معايا هذه الليلة، ها شوفوا هذا تاع غدوه من ذاك. ها الطاولة كان قضى لي شوية جلبانه قرنون هكا امور طيبت. هذه تاع ليلة واحدة اخرى، ها هي وراهي. حنا غدوه من ذاك راح الزوج. ها يا خياتي، ها الفطور تاعي كان هكا، ومن بعد موراها دائما كي نفطر كي ما يكونش الزوج نروح لدارنا. هناني في دارنا، ها هم اختي في الحقيقة العزبة شرات لي هذه، هي ماشي كوكا كولا باش نكونوا، هذه اسمها كولا. هايا وتشينا، والحمد لله على رزق ربي. خياتي ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس فضلا وليس امرا.